اما هذه تبارك الله، شوفوا الحبة ايش كبرها، تبارك الله، والله ثقيلة. هذه واحدة، طبعا هذه ثنتين، ثلاث، هذه واحدة كاهي. شوفوا تبارك الله الحجم، شوفوا ايدي تبارك الله كلها، شوفوا الحجم والله ثقيلة، يعني وزنها تقريبا بحدود 3، 3.5 كيلو. طبعا الحب هني يكون من هني من الأول يكون مستوي لغاية ما يوصل هني، طبعا يكون الحب صغير. هذا تبع الشمس الحساوي اللي هو الحب الأبيض. شوفوا ما شاء الله الحبة متروسة. هذا نقدر نخليها ناخذ منها الحبوب هذه كبذور ونخزنها للموسم القادم إن شاء الله تكفينا. أما بالسدر عندنا هذا النوع اللي هو اللي قلت لكم راح يصير لونه عنابي، هذا بدأ يعطي لون، هذا اللي مسمينه السوداني. هذا العنابي بعدين راح يدخل عليه اللون الأصفر وتكون مستوية. هذا شكله نفس الباكستاني البناتي، لكن هذا اللي سميناه السوداني اللي طعمه لذيذ وفيه نوى، يعني الحبة داخل فيها بذر. الباكستاني هذاك الثاني ما فيه بذور. نفس الشيء عندنا هذا بعد، هم بعد منتظرين إن شاء الله أنه يستوي. طبعا هذا من جهة ثانية بعد هم كنار كويتي ممتاز، نسأل الله البركة.